السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعي صفحة مركب التكوين المهني بوجزات. في هذا الفيديو غادي نشرح لكم كيفية التسجيل القبلي في الموقع الإلكتروني للتكوين المهني، أخذا بعين الاعتبار بأنه التسجيل مفتوح منذ 8 ماي 2020. على بركة الله، المرحلة الأولى غادي نمشيو نديرو في الموتور دو ريشيرش OFPPT باش ندخلو للموقع الرسمي. من بعد غنمشي ديريكتومون للانسكريبسيون اون لين، التسجيل على البعد. مباشرة غيوجهنا للصفحة ولا الموقع الرسمي للتكوين المهني. هنا عندك جوج الاختيارات، سواء غدير انسكريبسيون سواء غدير سو كونيكتي. الا انت لاول مره غادي تسجل في التكوين المهني دونك غتمشي للانسكريبسيون وغادي نتابعو هاد 4 المراحل. الا انت ديجا مسجل في الموقع يمكن لك دير هنا سو كونيكتي بور الا بغيتي دير لا بورسويت لو دوسي ديالك انسيت. فوالا هنا الا بغيتي تشوف لا سيتوياسيون ديال لو دوسي دانسكريبسيون ديالك. بور نوتر كا بالنسبه للحاله ديالنا غادي نشوفو كيفاش نديرو اون نوفيل انسكريبسيون. الانسكريبسيون كدوز على 4 المراحل. المرحله الاولى غادي نغونسينيو رونسيني لي زانفورماسيون سيفونت اللي هما رقم البطاقه الوطنيه UKB 1 2 3 par exemple. On va prendre numéro de match. Par exemple, date de naissance le 12 2000. Donc غنسيتيو هاد المعلومات à titre d'indication seulement. الجنسية مغربية. من بعد غادي نديرو المرحلة الثانية CN invalid. غادي نمشيو للمرحلة الثانية. المرحلة الثانية من التسجيل غادي ندخلو المعلومات التالية اللي هما نيفو سكولاريتي. هنا مثلا غنديرو باك بلس 2 اولا بكالوريا. من بعد غنختارو لا كاتيجوري ديال البكالوريا سيونتيفيك. دونك غنديرو هنا مثلا سيونتيفيك. من بعد لا برونش، واش اغرونومي، سيونس اغرونوميك، سيونس لا في لا تير، سيونس مات. باغ اكزومبل غناخد سيونس فيزيك شيمي، كنسبيسيفيو لا ريجيون. باغ اكزومبل بون نطور كابا هنا مارغريت. مارغريت هنا اون فوا كتسبيسيفي لا فيل غادي يافيشي ليك هنا المؤسسات اللي كاينين في المدينه. سيغ بالنسبه لينا في وجدات عندنا جوج المؤسسات، السونتر دو فورماسيون دي ميتي دو سينما وغزات، دي ميتي دو سينما وغزات هذا ديال مهن السينما، وهنا معهد التكنولوجيا التطبيقيه غزات. حنا غادي ناخد مثلا انستيتو سبيسياليزون تكنولوجي ابليكي غزات. من بعد كنكمل remplissage. On a le statut. Bien sûr, la formation est-ce qu'elle est diplômante ou bien qualifiante. Bien sûr, la formation est diplômante. À la fin de la formation, il y a un diplôme. Niveau de formation. Bien sûr, on a un technicien spécialisé. Voilà. Maintenant, j'ai le bac, sciences physiques et chimie. وغادي نتسجل في واحد لا فيليير دون لو نيفو اي تكنيسيان سبيسياليزي. بيان هنا راه عندنا مختلف المستويات، تكنيسيان
سبيسياليزاسيون كاليفيكاسيون تكنيسيان سبيسياليزي. وهنا كندير لي شوا. هنا عندك لي شوا بالنسبه للتكنيسيان سبيسياليزي. هادو الفيليير اللي عندنا بالنسبه لي ستار وغازازات. بيان باغ اكزومبل غنختار تكنيك دو ديفلوبمون انفورماتيك. بريمير شوا هادوك عندك 3 شوا. انا اختار مثلا دوزيام شوا باغ اكزومبل دون لو كا او الشروط ديالي ما كيمكنوليش ليا دو سانسكرير في هاد لا فيليير، غادي نمشي لدوزيام شوا مثلا تكنيك دو ريزو انفورماتيك. تروازيام شوا دون لو كا او مثلا ما تقبلش في تكنيك دو ريزو انفورماتيك، نمشي مثلا تكنيك سيان دو سبيسياليزي اون جيستيون مثلا دي زونتربريز ou bien électromécanique et système automatisé. Et bien sûr, il faut choisir la filière qui correspond à votre profil. ملي غنشوفو هاد المعلومات غنمشيو نديرو المرحلة الثانية. دابا هضرنا جوج المراحل. المرحلة الثالثة، المرحلة الثالثة هنا كنحددو المعلومات التالية: لو جونغ واش ماسكولين او بيان فيمينين. ناخد مثلا ماسكولين. lieu de naissance par exemple avec voilà. أحمد. دونك بعد ما سيزينا المعلومات ديالنا هنا في لي فورمولير، حاول ما امكن لي شون هادو اللي هما بالاحمر والغوج سي اوبليغاتوار، يعني خصك تعمرهم تكون لي زانفورماسيون ديالك تكون اكزاكت. فوالا بالنسبه للمرحله الثالثه. اون فوا عمرنا هاد المعلومات اللي فيهم الباك ديالنا فوقاش جبناه، البيي دو ريزيدونس، نيميرو دو تيليفون pour vous contacter par la suite، المعلومات ديال الاب والام والمعلومات الشخصيه ديالك، غادي نمشيو للمرحله الثانيه. نسينا هنا لا مويان. لا مويان ديال الباك. دونك هنا كنسجلو لا مويان اللي عندنا في الباك، مثلا 12 إلى 50. دونك مثلا هادي هي لا مويان جينيرال اللي عندك في الباك. من بعد كنمشيو للمرحلة الثالثة الرابعة. المرحلة الأخيرة من التسجيل. هنا اون كا دوبلي دو كونت كيسيون سيكريت، سي تري امبورطون، حيت لا بلوبار كينسى المود باس ديالو اولا المود باس داكسي لابليكاسيون ديالنا ولا السيت ويب. دونك هنا باغ اكزومبل كيدير فوتر فيل دو نيسونس باغ اكزومبل هنا فوالا j'accepte les conditions et bien sûr là on valider les informations. On va faire valider l'inscription ديالنا. une fois دير الفاليداسيون ديال الانسكريبسيون غيبانو لك هنا المعلومات ديالك، ها votre login et bien sûr votre mot de passe. Et bien sûr à tenir en considération. بحال هذا دابا خصك تامبريما ولا تكوبيا وتحط عندك un fichier pour le sauvegarder. Et bien sûr هنا vous pouvez imprimer enfin l'attestation de préinscription, c'est très important. هادي خصك تامبريميها باش من بعد هاد الدوكومون هادي غادي تجي مع لو دوسي دانسكريبسيون باش ملي تجي للحراسه العامه باش تسجل تجي معاك لي دوكومون ديالك،
خصك تجي معاه هاد ليطاب مثلا نحطها في البيرو وندير انجستر. فوالا كما قلنا ضروري خصك تجيبها معاك اون فوا كتبغي دير لانسكريبسيون في ليطابليسمون. هذه هي المراحل الاساسيه الا بغينا نديرو لانسكريبسيون اون لين. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون.